أبويا، الحمد لله إني شفتك يا رب. يا رب أنا نفسي أقعد معاك وأتكلم معاك. يا رب أنا نفسي أتكلم معاك وأقول لك على جواني تعبان. من يوم ما أمي ماتت وأنا مش عارف أعمل إيه. مش عارف أعمل إيه ولا أروح فين ولا أجي منين. وأنت كنت أمين أنا وأخواتي وأنت من زوجتك الجديدة سايبني. الحياة بقت صعبة ومش قادر أعيش. لا عارف أشيل هم ولا أشيل هم إخواتي. عمال أوعى في الدنيا تفتح نزول لما خلاص تعبت. وبدور عليك كل مكان عشان أشوفك وأقعد معاك ونتكلم ونتقابل. بقيت أنا مع بسيط عشان مش قادر أقول وشي لإخواتي، مش قادر أجيب لهم أكل ولا شرب. صدقت شفتك يا رب أرجوك. عايزين يلا نقعد ونتكلم نحط ايدينا في ايدين بعض ونمر. سيبك من مرضك التانية، انت كبرت وبتعرف تشتغل وانا بقرب اشتغل وكبرت. ونحط ايدينا في ايدين بعض ونكبر ونربي اخواتي ونجوز اخواتي ونعمل بيت ونبقى اسرة حلوة يا رب. سيبك من الجواز وكل شوية جاري ورا الحريم. يا رب انا تعبان تعبان مش قادر مش قادر يا رب.